رجع لمرته قالها ام فلان السالفة هيك، الله يقول نعطيكم سنة وورا سنة نقتر عليكم، ناخذها منكم، استحقاقكم سنة. اول مرة يفقرنا وبعدين تجي سنة. لو قالت له ابو فلان هسه دخل يغنينا وخلينا نرتاح لنا سنة، والسنة الجاية شنو؟ الله كريم، هسه لاحقين على هذا. طلع للنبي قال له لا خلي يعطينا هسه الغناء. يقول بدت الارزاق تجي عليه، صارت عنده اموال. اول ما صارت عنده اموال فتح الباب مال بيته، شال شنو هاي شو يسموه هنقلاين شنو الشرشوبه، خلى الباب مفتوح وكتب اي واحد فقير خليه يطب. شوف لغاد اخذ له كم يوم، فتح الباب الثاني اللي وراه قال هذا هم شيله الهنقلاين، انت تطب منا الناس تحصل وتطب منا تحصل.